عليك يا سيدنا. سيدنا يا شيخ. يا عم الشيخ محمود، اداء وجمال وحلاوه، ربنا يزيدك ويبارك لك ويحافظ عليه. عندنا نقول لو كل الناس بتقرا قران زيك ما هيش النقابه، ما عادش هيبقى لها لازمه، ما حدش هيستدعى ولا هيوجع دماغنا. قول يا انوار، قول يا سيدنا، قول يا عم انوار القران يا سيدنا. لا تمام. فاليوم أجر كمان علم يا سيدنا، علم النون المتطرفه ديت. الله اكبر. عليك يا سيدنا، ربنا يديك الصحة. عليك يا مولانا، عليك يا عالم. طلع الشهيره بتاعتك بقى. نعم يا عالم العالم. يسبحون. نعم. وترى يسبحون بحمد ربهم يسبحون بحمد ربهم وقضي الحمد لله رب العالمين. يا عمنا الله اكبر. الله عليك. بسم الله الرحمن
تعالى يا سيدي. عز فعلم يا عم. ربنا يديك الصحة. عز فعلم يا عم. نعم يا سيدي. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. كده يا سيدي. غفر الله لنا ولكم. ايوه يا عم. نعم يا سيدني. ايوه كمان بقى. وقابل التوب زيه شديد العقاب. نقوم نعيط بقى. عليك يا سيدي. شديد سلام. ربنا يرحمنا. أكبر. ربنا يرحمنا. لا إله إلا الله. ما شاء الله. الله وتعالى. لا إله الله يا سيدي. الله يفتح عليك. جل الله في أولاد. الله أكبر. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا كذبت قبلهم قوم والأحزاب من بعدهم
فكيف فكيف كان عقاب. وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم. يسبحون